أما بعد إخواني الكرام الأحبة، ونجلس في هذا المجلس الذي تحفنا فيه الملائكة، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما جلس قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله عز وجل في من عنده. فأبشروا بخير. والله عز وجل من أسمائه الشكور. الله عز وجل شكور، ودلالة هذا الاسم أحبابي في الله ومعنى هذا الاسم أن الله عز وجل يجازي بالعمل القليل الأجر الكثير. الله سبحانه وتعالى يعطينا في هذا المجلس ثمرات عظيمة وأجور عظيمة. وأيضا الله عز وجل يقول عن الذي أكثر من ذكر الله وجلس في مجالس الله عز وجل وتمسك بكتاب الله، يقول الله عز وجل عنه في سورة الأحزاب: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. الإنسان إذا تمسك بهذه الآية وعمل بها، ما هو الجزاء من الله؟ اسمع ماذا يقول الله: هو الذي يصلي عليكم. من الذي يصلي علينا؟ الله. الله عز وجل يثني عليك عند جبريل، عند ميكائيل، عند إسرافيل، عند ملائكة لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. هذه الثمرة الأولى: هو الذي يصلي عليكم وملائكته. حتى الملائكة تصلي عليك. تخيل معي لو أن أحد الصالحين يدعي لك، ما هو الشعور الذي يحصل في قلبك؟ شعور تنبسط ويشرح خاطرك لأن أحد الصالحين يدعو لك. طيب تخيل يا غالي لو أن أحد الملائكة يدعو لك. الملائكة يدعون لمن تمسكوا بكتاب الله عز وجل وأكثروا من ذكر الله عز وجل. هو الذي يصلي عليكم وملائكته. الله عز وجل يقول عن هؤلاء الملائكة: الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. الله عز وجل يقول: هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. الإنسان إذا أكثر من ذكر الله عز وجل وداوم على هذه المجالس وتمسك بكتاب الله عز وجل، والله يا أخوان إن الله عز وجل يخرجه من الظلمات إلى النور. يخرجه ربي جل في علاه من ظلمات الشرك والبدع والمعاصي إلى نور الهداية ونور القرآن ونور الصلاح. فمن أجل ذلك يا أخواني الله عز وجل يقول: ليخرجكم من الظلمات إلى النور. كم من إنسان جلس مثل هذا المجلس واستمع إلى آيات الله عز وجل فخرج من هذا المجلس وقد شرح الله عز وجل صدره، وأخرجه الله عز وجل بسبب هذا المجلس، أخرجه الله عز وجل من الظلمات إلى النور. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. الله عز وجل يقول: أو من كان ميتا فأحييناه. كان ميت القلب بعيدا عن الله، فعندما استمع إلى كلام الله عز وجل وكلام رسول الله
الله عز وجل أخرجه من الظلمات إلى النور، ليخرجكم من الظلمات إلى النور. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. الله عز وجل يقول لمن ابتعد عن ذكر الله عز وجل: ومن يعش عن ذكر الرحمن ماذا يحصل له؟ ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. الذي يبتعد عن ذكر الله عز وجل تلتف عليه شياطين الإنس وشياطين الجن من كل مكان. الله عز وجل يقول: ومن يكن الشيطان له قرينا ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. الذي يكون قرينه الشيطان حياته في ضيق، حياته في نكد، حياته في كدر. الشيطان ما يدعوه، الشيطان لا يدعوه إلى هذه المجالس والجلوس فيها والسماع إلى كلام الله وكلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله عز وجل يقول: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. نسأل الله العافية والسلام. فمن أجل ذلك الإنسان إذا أقبل على ذكر الله يعيش حياة كريمة. الله عز وجل يقول: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. حياة طيبة وإن كان من أفقر الناس. ولست أرى السعادة جمع مال ولكن التقي هو السعيد وتقوى الله خير الزاد ذخرا وعند الله للأتقياء مزيد. اللهم اجعلنا من الأتقياء. يا إخواني، الإنسان إذا أقبل على ذكر الله في هذه الدنيا يصبح مطمئن القلب. الله عز وجل اختصرها في القرآن فقال: ألا بذكر الله تطمئن القلوب ألا بذكر الله تطمئن القلوب. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل إيش؟ كمثل الحي والميت. الذي يذكر الله عز وجل قلبه حي وقلبه معلق بالله عز وجل ويعيش في هذه الدنيا في جنة. لماذا؟ لأن الله عز وجل يقول في كتابه الكريم: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. لأن الله عز وجل يقول عن هؤلاء الصالحين الذين أدوا حقوق الله ثم أدوا حقوق خلق الله، ولا يسمى الصالح صالحا إلا إذا أدى هذه الشرطة، إلا إذا أدى حقوق الله وأدى حقوق خلقه يسمى صالحا. الله عز وجل يقول عن هذا: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. متى تتنزل الملائكة على هؤلاء الصالحين؟ عند أصعب الظروف وعند أقوى الظروف، عند لحظات الفراق، عندما تخرج هذه الروح من الجسد تتنزل عليهم الملائكة عند الموت، ثم تقول لهم تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا بما سوف يكون بعد الموت. لا تخاف يا مستقيم، لا تخاف يا صالح، فإن حياتك بعد الموت حياة آمنة مطمئنة، سوف يختم لك بخير. ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون. ويوم القيامة يكونون أحبابي في الله الناس في يوم عظيم. الله عز وجل يقول: فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. هؤلاء الصالحين الذين كانوا في الدنيا الله عز وجل يقول عنهم: وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. الملائكة تصبرهم، الملائكة تطمئنهم في هذا اليوم العظيم: إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. الله عز وجل يقول عن الصالحين يوم القيامة: من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. اللهم اجعلنا منهم. وهؤلاء الصالحين يأخذون كتابهم بأيمانهم. قولوا آمين. اللهم اجعلنا منهم. الله عز وجل يقول: فأما من أوتي كتابه بيمينه، يأخذ هذا الكتاب ويصرخ أمام الناس يوم القيامة ويقول: فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول: هاؤم اقرءوا كتابيه هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. لماذا كانوا من أهل الجنة؟ لأنهم كانوا في هذه الدنيا من المحسنين. الله عز وجل يقول:
إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. لماذا أصبحوا من أهل الجنة؟ لأنهم أحبابي في الله كانوا يدعون الله. الذين يقولون، ماذا كانوا يقولون؟ الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. دخلوا الجنة لأنهم كانوا من الصادقين. الله عز وجل يقول فقنا عذاب النار لأنهم كانوا من الصابرين القانتين المنفقين والمستغفرين بالأسحار. اللهم اجعلنا من الصالحين. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها أولها وآخرها سرها وعلانيتها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. اللهم كن مع إخواننا في كل مكان. اللهم كن مع إخواننا في كل مكان. اللهم كن مع إخواننا في بلاد الشام. اللهم كن مع إخواننا في العراق. اللهم كن مع إخواننا في اليمن. اللهم كن مع إخواننا في بورما. كن معهم مؤيدا ونصيرا. قوي عزائمهم اربط على قلوبهم ثبت أقدامهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر جنودنا على حدودنا. اللهم انصر جنودنا على حدودنا. اللهم من أراد بلادنا وبلاد المسلمين بسوء اللهم فأشغله في نفسه واجعل كيده كيدا عليه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم رد ضال المسلمين. اللهم رد ضال المسلمين. اللهم ردهم إليك ردا جميلا. اللهم أجرنا من الفتن. اللهم أجرنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن يا ذا الجلال والإكرام. هذا وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد.